3 خليت شكر، حليب، خميرة هالقد، baking powder هالقد، طحين 3 أكواب، هذا واحد، 3 أكواب طحين ضفت، هيل مطحون أني طحنته بالبيت، راح أضيف بس معلقة واحدة مال شاي. هاي ضفت وحدة، تحبون تضيفون هواي بكيفكم، بس على لا يصير أسود. راح أضيف فانيلا، تحبون تضيفون أو لا بكيفكم. أكو يضيفون ماي ورد، ماي ورد مالي خلص، بس أخلي فانيلا. رشة ملح. عندي زبد غير مملح unsalted، 3 أكواب طحين راح أضيف زبد واحد، ضفت ملعقة واحدة مال شكر هيل، وهنا شفتوا المقادير. هيل كمية اللي تحبوها، راح أضيف بس وحدة. sugar تحبوها كلش حلوة لو لا، راح أضيف بعد 3. راح أضيف شوية فانيلا، مو هواية، علمود الشكر والجوز يتماسك شوية. أضيف حليب، أني دايما أضيف ماي ورد، بس راح أضيف حليب هالمرة. قالب زبد ذاب، هسه مو حار، لا يكون حار، تخلوه ويا الطحين. ضفت بس زبد، راح أخلط المواد سوا. هذا شكل الطحين والزبد. هسه راح أعجنه. حليب اللي سويته، هاي ورا ما عجنتها بس بحليب. طبعا ما تحتاج تعجنوها هواية، قبل تصير وهيجي يكون شكلها تقطع. بعد نص ساعة بهذا قالب صغير، قالب عندكم يصير. بيضة، فانيلا. تريدون العجينة لا تنشف، غطوها بس بنايلون من جوا ومن فوق. جوز الهند خليت sugar، هيل، شوية حليب بدل ماي، لا تخلوه ماي، خلوه حليب أو ماي ورد. تريدون كليتش لا تنفتح وياكم، لا تخلوها هواية خميرة، افتحوها شوية منها. باعوا شكلها. وهذا شكلهم النهائي. خلصت، باي. Look this كليتشة, you like it?